السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أمل شانيل. اليوم إن شاء الله بحول الله فغادي نشارك معكم الفقاس جويف أو الفقاس بريستيج، كل واحد كيفاش كيسميه. المهم الفقاس اللي هكا يكون مربع عامر باللوز وبالكركاع. فكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وخا جاوني بزاف ديال الانتقادات على هذا الفقاس، رغم انه يعني ماشي يلاه خرج راه فقاس من مده، يعني تبارك الله راه هو قديم يعني، وكيصايبوه هكايا الحلويات. غادي نشارك معكم ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبلا ما نطول عليكم فغادي ندوزو ان شاء الله باش نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. فرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. فاول حاجه غادي نبداو بها هما هاد الاطارات ديالنا. كيف ما كتعرفوا هاد الاطارات كيديروا تقريبا هما ديال الانوكس هكايا. الثمن ديالهم كيتراوح بالنسبه لي انا فخديتهم ب 13 درهم. كاين اللي كيبيعهم 13 درهم، كاين اللي كيبيعهم 8 درهم، يعني على حساب المدينه، وبطبيعه الحال على حساب الناس اللي كيبيعوا هكايا مستلزمات الحلويات. فراه كاينين عندهم هكايا متواجدين، ما كاينش غير هذا الشكل مربع، كاين شكل دائري، كاين هكايا على شكل مثلث، كاين بزاف ديال الاشكال ديالهم. المهم كيف ما شفتوا هكايا في الفيديو فانا دهنته هكايا مزيان بالزبده، كيف ما شفتوا كندهنهم هاد الجهه وكنعاود نقلبهم الجهه الاخرى. غير هو يكونوا على بال منه، فراه كيكونوا هكايا كيجرحوا لانهم كيكونوا شويه ماضيين. ردوا البال وحنايا كندهنوا فيهم هكايا بالزبده باش حاولوا هكايا ما تجرحوش يديكم. كيف ما شفتوا فبعد ما دهنتهم مزيان هكايا بالزبده، فانا درت واحد هكايا واحد البانيو صغيور، درت فيه هكايا الطحين، وبديت كنخرج ندخل فيه هكايا الطحين بمعلقه باش تلبس هذاك الاطار او هذاك المول بالطحين مزيان على هذا الشكل. كيبقى لي الطحين من على برا فكنمسحو باش ما يتحرقش، لقيت يكونوا هكايا في الفران. خديت واحد اللاطه اللي هي غير صغيره، تفرشتها بابي كويسون وحطيت فيها الاطارات كيف ما شفتوا. بالنسبه للمكونات عندي ربعه ديال السنيده، 450 غرام ديال الدقيق ديال الحلويات من نوعيه جيده، يعني النوعيه تكون ممتازه، ربعه ديال اللوز مكركب بهذا الشكل، وربعه ديال الكركاع، وهنايا 6 ديال الحبات ديال البيض، كاس ديال الكوك هكايا يكون نوعيه جيده ضروري، يعني الكوك يكون مزيان، كاس ديال العنبه. عندي هنايا 3 معالق ديال الزنجلان كبار، 3 معالق ديال الزيت، 2 خمارات حمرين، ساشي ديال الفاني ومليحه. غادي ندوزو هنايا باش نبداو في الطريقه. فخديت هذاك البيض ديالي هرستو على هذا الشكل، يعني الطريقه اللي هي سهله وبسيطه. بالعكس فهو يفقس اللي كيكون هكا ساهل في الخدمه ديالو، ما فيش تعقيدات بزاف، غير كيبان لكم بانه معقد، ففاش غتخدموا غيجيكم راه ساهل على الفقاس العادي. هنايا درت البيض وضفت ليه السنيده كيف ما قلت لكم، يعني 6 ديال البيضات وربعه ديال السنيده، شويه ديال الملحه وساشي ديال الفاني. غادي نضيف هنايا دوك 3 المعالق كبار ديال الزيت. فغادي نعاود معكم المكونات، يعني لما زربت عليكم في الاول تعاودوا تسجلوهم هكايا مره ثانيه. 3 المعالق ديال الجنجلان اللي هما كبار، يعني منقيين بطبيعه الحال ما محمرينش، وكاس ديال الكوك كنأكد عليه انها تكون الكوك يعني نوعيه اللي هي جيده، ما تحاولوش تخدموا بالكوك اللي هو ناشف فغادي يشرب لكم السوائل وما يجيكمش مزيان. رابعه ديال اللوز ورابعه ديال الكركاع، يعني الكركاع حاولوا تنقوه وتخلوه هكايا انصاف، يعني تحيدوا منه هذوك اللي كيكونوا في الكركاع وتخلوه هكايا انصاف. بالنسبه للوز يعني ركاك خضر، يعني ما محمر ما حتى شي حاجه. هنايا ضفت هذاك 450 غرام ديال الطحين ديال الفورص بطبيعه الحال نوعيه جيده، وجوج ساشي ديال الخميره ديال الحلويات من فئه 8 غرام، يعني 16 غرام ديال الخميره ديال الحلوى. هنايا فكنخلط مزيان كيف ما شفتوا، تيبان لكم بانه الخليط بحال ناشف، يعني تقدروا تقولوا انكم تزيدوا الطحين. نهائيا تزيدوا يعني الطحين، هذه الكميه راها كافيه ومعتمده عندي، يعني كنخدم بها ديما الطلبيات، يعني راها كافيه. واخا كيبان لكم يعني تيكون هكا القوام ديال العجينه كيف ما كتشوفوا كيتلصق في اليد، غير ما تكونش يعني هكايا كتلصق بزاف جاريه، وما تكونش يعني قاصحه. شي مرات لا كان البيض كبير وحسيتوا بها بانها كتلصق بزاف، تقدروا تضيفوا ديك معلقه هكايا ديال الطحين حتى لجوج معالق، يعني ما تفوتوهاش نهائيا الا كان بطبيعه الحال البيض كبير. وباش كنقيسوا ثاني الطحين فنقدروا اننا نديروا هكايا في المول، فاش نفرغوا في المول فالا بالنا كيخرج من الاطارات دغيا فتقدروا انكم تضيفوا الطحين. بالنسبه ليا انا كنكتفي بهاد 450 غرام ديال الطحين، وهاد المكونات اللي قلت لكم فراه كيجوا هكايا يعني مناسبين، ما تحتاجوش انكم تضيفوا الطحين. هنايا كيف ما شفتوا فكنفرغ هكايا ديك الكميه ديال العجين هكايا في الاطارات، كنحاول نوزع يعني بالتساوي، يعني يكون الكميه ديال الكركاع تكون في الاطارات كلهم. بالنسبه للعجنه اللي هي هذه، يعني المقادير ديال العجنه اللي عطيتكم فضروري غادي يكفاكم فيها 5 ديال الاطارات، يعني ضروري يكون عندكم 5 ديال الاطارات على هذا الشكل، هما اللي كيهزوا لكم القياس ديال العجنه.
هنايا كيف ما كتشوفوا، فملي كنوزع واحد الكميه هكايا ديال العجين، فانا كنحاول هكايا بالمعلقه نملأ هذوك الفراغات باش ما يجينيش الفقاس ديالي من الداخل، يعني فيه الفراغات مهوي هكايا. الوقيته اللي غتبغوا تقطعوه فغيجيكم فيه فراغات في الداخل وغادي تضيعوا فيه. هذا هو علاش انا كنخدم هكايا بالمعلقه، وكنحاول انني نوزع هذيك الكميه ديال الخليط باش تجيني في جميع الجوانب، يعني ما يكونش الجناب خاويين او الوسط خاوي بهذا الشكل. بالنسبه للتعمار ديال الاطارات فكنعمروا الاطارات حتى النص، وكل اطار كنضيفوا له تقريبا القياس ديال 2 معالق، يعني بحال كنوزعوا هذيك الكميه ديال بالتساوي كلهم نعمرهم حتى النص. من بعد كنبقاو نوزعوا هذيك الكميه اللي بقات لينا بهذا الشكل. بالنسبه للبنات بزاف جاوني التعاليق فاش كنت حطيت هكايا الفيديو قصير، قال لك علاش كتخدمي بيديك. انا كنرتاح البنات الخدمه بيديا، كنحس بانني كنوزع هذيك الكميه ديال اللوز والجنجلان باللوز والكركاع بالتساوي هكايا في الاطارات. هنا كيف ما شفتوا فكنعاود ندير واحد البابي كويسون من الفوق وواحد اللاطه اللي هكايا تحاول انها ما تخليش داك العجين يخرج من الاطار ديالو. هنايا الفران تيكون بارد وعلى عافيه متوسطه، ندخلوه نص ساعه الاولى حتى يبغي حتى يطيب يعني اولا كيطلع. كيف ما شفتوا هنايا راه باقي رطب، فغادي نعاود نرجعو للفران حتى يولي الشكل ديالو. للاسف ضاع ليا المقطع فخديت معكم هذا المقطع، كان من واحد طلبيه واحده اخرى، يعني تكون هكايا ناشفه من الفوق. عاد نقلبوه للجهه الثانيه يطيب نص ساعه اخرى، يعني يطيب المره الاولى نص ساعه من هذيك الجهه ونعاودو نقلبوه يطيب نص ساعه عاوتاني. من بعد فكيكون هو على هذا الشكل، يعني بعد ما كيكون طاب من الجهتين بجوج كل جهه طيبناه نص ساعه على عافيه اللي هي متوسطه. يعني كنأكد عليها تكون عافيه متوسطه باش يجيكم هكايا على هذا الشكل يطلع لكم وما يبقاش مده طويله في الفران. هنايا فغادي نطيب هكايا على الجناب ديالو، فكل جنب كنطيبوه تقريبا 5 دقائق. العافيه بطبيعه الحال كتبقى متوسطه غير من التحتي، والطاوه كتكون الفوق على هذا الشكل. يعني كل 5 دقائق فغادي ندور هكايا الاطار بهذا الشكل حتى ندورو على الجهات كاملين. بطبيعه الحال مني كنحس بانه يقدر يكون طاب فكنحل واحد منهم وكنشوفوا الا كان طاب، يعني نعرف انه الكميه كلها ديالي راه طابت. ومن بعد فانا راه غادي نحيدهم هكايا من الاطارات ديالهم. هنا بعد ما طاب الفقاس فكيكون بهذا الشكل، يعني كنحاولوا اننا نخرجوه هو سخون. كنحاولوا نزولوا ليه هذوك الجناب اللي يخرجوا لينا هكا ديال الخليط، بحال كنحاولوا اننا نزعزعوه من البلاصه ديالو اولا نحركوه من البلاصه ديالو. فكنحاول نضغط عليه هكا شويه من التحت وشويه من الفوق. كتشوفوني كيجيني صعيب في الشدان لانه باقي سخون، يعني ما نقدرش نخلي الفقاس ديالي حتى يبرد في الاطارات فغيجي صعيب في التحيات ديالو. كملاحظه باش تعرفوا علاش يعني انا كنشدو هكا بصعوبه، لانه تيكون شويه سخون. تحاولوا تضغطوا معاه كيف ما شفتوا، غير كتحاولوا انكم تحيدوه من واحد الجهه غير كيتزعزع راه كيكون ساهل انه كيتحيد بهذا الشكل. وكيف ما كتشوفوا فكيكون اللون ديالو مذهب من جميع الجوانب، ما يكونش محمر بزاف فقط انه مذهب. كنجمعوا يعني حيدتهم كلهم من الاطار وكنجمعهم هكايا في واحد الثوب وكنعاود نديرو في واحد البلاستيكه، يعني ما تصورش المقطع، وكنخليه ليله كامله. هنا بعد ليله كامله فكناخذ واحد الموس اللي كيكون ماضي بطبيعه الحال، يعني يكون جديد من الاحسن. يعني كنخدم انا هكا بموس ماضي ولا كناخذ موس جديد هكا لهذا الفقاس، لانه كيبغي الموس يكون ماضي بزاف، يعني ما يكونش نهائيا حافي باش يجيكم مزيان التقطاع ديال الفقاس ديالكم بهذا الشكل. هو راه التقطاع ديالو ساهل بزاف بزاف، كيكون رطب دغيا كيتقطع ما كيعذبكمش نهائيا في التقطاع. فيكفي انه يكون عندكم الموس هكايا ماضي وواحد القطعه بهذا الشكل كتقطعوه بكل سهوله كيف ما قلت لكم. تيكون هذا هو الشكل ديالكم، يعني حتى هاد الجهات اللي كيكونوا هكايا محمرين فكنحيدوهم راه ما كيطرموش، يعني غير سخنوهم هكا يحمروا شويه في الفران راه كيتكال كيجي المذاق ديالو هو زوين لانه فيه داك الكوك وداك الشيء كيجي بنين. هنا كيف ما قلت لكم راه التقطاع ديالو كيكون ساهل لاننا كنكونوا حمرنا دوك الجناب، فإلا ما حمرتوش دوك الجناب واحد شويه يعني غير ذهبتوا لهم اللون ديالهم فكتكون العجينه رطبه بزاف. ملي كاينين بزاف اللي البنات اللي كيبغيو يقطعوا كيقول لك كيتهرس لينا. يعني تبعوا هاد النصائح اللي قلت لكم وان شاء الله راه ينجح معكم من اول تجربه. كيف ما انا يعني خدمته من اول مره فكانت النتيجه اللي هي ناجحه وزوينه بزاف. كيف ما كتشوفوا التقطيع ديالو واش غنقول لكم بحال كتكونوا كتقطعوا الكيكه، يعني كيكون رطب واخا كيكون فيه داك اللوز وهداك الكركاع. يكفي انه يكون هكايا المسماضي راه كيجي ساهل في التقطاع بهذا الشكل. يعني كنستمر انني نقطع الفقاس ديالي كله بنفس الطريقه ولا بنفس الكيفيه. هنايا كيكون هذا هو الشكل ديالو، هنايا راه باقي ما طابش كيف ما شفتوا وتيكون باين فيه داك اللوز وداك الكركاع. غادي نحاول انني نستفو هكايا في واحد اللاطه. الفران بطبيعه الحال تيكون مسخن على عافيه شويه اقل من المتوسطه، يعني ما كتكونش ناقصه العافيه عليه بحال كي كنطيبوا الفقاس العادي، لا ما تيبيش العافيه ناقصه بزاف، شويه شويه زايده واحد شويه.
وتنديرو هكايا شكون شاعله العافيه من التحت، والطاوة كتكون الفوق. كنخليه هكايا شويه يشد راسو، يعني بحال كيتشمع وكينشف، ما كيبقاش هكا يخضر. وكنطلعو للجهه الفوقانيه كيف ما شفتوا عندي انايا هكايا. فكندير طاوة لتحت بما تنشف، وكندير وحده طاوة الفوق هكايا الفوق، كنشعل ليها العافيه من الفوق، وكنحمرو يعني نحمرو هكا من الوجه ديالو. ومن بعد فكنقلبهم بهذا الشكل. ولكن راه ما تغفلوش عليها البنات نهائيا، يعني تكونوا جالسين حداه حيتاش دغيا دغيا هو كيتحمر. كيجي الشكل ديالو كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل، كيجي رائع بزاف مذهب، وكيجي بحال لي تشيبس يعني مقرمل في نفس الوقت، هو هشيش في الماكله. من ألذ الفقاس اللي تقدروا انكم تجربوه بطبيعه الحال. كيف ما قلت لكم راه ساهل بزاف. يمكن كيبان لكم الفيديو طويل اولا فيه هكايا، ولكن ملي كتخدموا راه كيجي ساهل على الفقاس العادي اللي كتخافوا انه كيطرطق، تخافوا انه بزاف د الحوايج. يعني لما ما درتيهمش في الفقاس العادي ما كينجاش معاك. هذا راه ساهل بزاف، وحتى المذاق ديالو كيجي زوين. وحتى في الطلبيات بكل صراحه كيكون مطلوب بزاف على الفقاس العادي. جاوني بزاف ديال التساؤلات علاش كتخدمي هذا وما كتخدميش العادي. هو البنات راه بكل صراحه انا كنخدم على حساب الطلبيه. يعني الا كانت عندي الناس بزاف كيبغيو كيطلبوا هذا الفقاس مربع، هذا هو علاش كنخدمو بزاف. واللي كيبغي العادي راه بطبيعه الحال حتى هو على الراس والعين راه كنخدموه يعني كنخدمو حتى هويا غير على حساب الطلب. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، نكون لبيت لكم الطلب وشاركت معكم المقادير وطريقه تحضير الفقاس جويف او الفقاس بريستيج او الفقاس مربع او الفقاس الملكي، كل واحد كيفاش كيسميه. المهم هذه هي التسميه ديالو اللي عرفتو انايا بها. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وتشاركوه بطبيعة الحال مع الأصدقاء والأحباب باش تعم الفائدة على الجميع. نتمنى إن شاء الله أنني نلقاكم في فيديو قادم بحول الله. وبالنسبة لهاد الصور فكانوا ديال واحد الطلبية واحدة أخرى، بغيت غير نشارك معكم. يعني راه الوصفة ناجحة، هذه هي المعتمدة عندي، كنخدم بها جميع الطلبيات. كانت هذه عجنة ونص، يعني كيلو ونص ديال الفقاس حتى هو، يعني خدمته بنفس الطريقة. كنتمنى أن الفيديو ديال اليوم ينال الإعجاب ديالكم، وما تنسوناش من التشجيعات ديالكم. شكرا لكم بزاف الناس اللي كتنتقد والناس اللي كتشجع، مرحبا بكم، الف مرحبا، نورتوا القناه. ونتلاقاو ان شاء الله بحول الله في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فنسيت ما ذكرتش معكم بالنسبه لهاد الكميه اللي عطيتكم اليوم، فكتخرج كيلو عبار اولا كيلو ميزان. بالنسبه للثمن ديال البيع فهو 3400 ريال اللي هي 170 درهم. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. مع السلامه.